اهلا بيكم. النهارده جاي اقدم لك طريقه عمل ديك رومي بالبرتقال في الفرن بطريقه سهله جدا وبسيطه. عندي ديك رومي في حدود 4 كيلو، انا نقعته ليله كامله في محلول النقع، عباره عن نص كوبايه سكر، نص كوبايه عصير ليمون، نص كوبايه ملح، ونقعته ليله كامله في الميه، وبعد كده غسلته وشطفته. التتبيله عندي نص كوبايه برتقال، ربع كوبايه من عصير الليمون، ربع كوبايه ميه بصل، ربع كوبايه زيت، ومعلقتين كبار من الصلصه، وعندي البهارات وهقول لكم عليها دلوقتي. اول حاجه محضره بوله نزلت فيها بنص كوبايه عصير البرتقال، عندي ربع كوباية عصير ليمون، ربع كوباية مية بصل، وربع كوباية من زيت الذرة، ومعلقتين كبار من الصلصة. هبتدي اقلبهم مع بعض. بعد كده هنزل بالتوابل، معلقة صغيرة من الملح، معلقة فلفل اسود، معلقة بهارات فراخ، معلقة فلفل بصل بودر وتوم بودر وورق لورا وحبان مطحونين، ونص معلقة من الكركم، ونص معلقة من البابريكا. ابتدي بقى اقلبها بالشكل ده. هتكون عندي التتبيلة بقت جاهزة. هجيب عندي الديك، وزي ما انا قلتلك لازم تنقعيه في محلول النقع ده بيخلي انسجة اللحم طرية، وبيسرع فيه اثناء عملية التسوية في الفرن، بيخليه يستوي بسرعة ما ياخدش معاكي وقت. هبتدي بقى انزل عليه بالتتبيلة زي ما انت شايفة بالشكل ده. انا هتبل الديك كله من بره ومن جوه بالشكل ده كده. هجيب عندي سكينة وهبتدي اعمل فتحات من تحت الصدر ومن فوق، علشان انا عايزة التتبيلة تدخل جوه انسجة اللحمة بتاعة الديك عشان يتبل كويس جدا زي ما انت شايفة بالشكل ده. طبعا معاكي قناة مطبخ فوفا، لو اول مرة تشوفيني يلا اشتركي عندي وفعلي الجرس علشان كل جديد يوصلك بإذن الله من وصفاتي. ما تنسيش اللايك الحلو كده علشان الفيديو يوصل لكل الناس. زي ما انت شايفة بالشكل ده انا تبلته كويس جدا من جوه ومن بره اهوت. متخليش حتة الا لما التتبيلة توصل ليها. بعد كده هقفله كويس جدا وهدخله التلاجة ليلة كاملة، مش اقل من كده يا جماعة، عشان اللحم بتاعه يتبل كويس جدا. هتدخليه التلاجة لمدة ليلة كاملة. بعد كده هجيب عندي بقى مجموعة من الخضار، اي نوع خضار انت تحبيه. انا محضرة عندي شرايح من البصل، وقطع من البطاطس، وقطع من الجزر، تكون متقطعة حجم كبير زي ما انت شايفة بالشكل ده. مع التوابل بقى ملح وفلفل اسود وبابريكا وبهارات فراخ، بصل بودر وتوم بودر، ومعلقة من الصلصة، نفس البهارات اللي انا تبلت بيها الديك. هبتدي اتبلها بالشكل ده. اجيب عندي بقى صينيه اللي هدخلها الفرن. هفرد جزء من الخضار في ارضيه الصينيه. بعد كده هثبت عليها الديك، وابتدي احشي الديك من جوه. بس هتحط شرايح برتقان برضو اهو، برتقان بيديها مزازه وطعم حلو قوي. اجيب بقى الديك اثبته على الخضار دوت، واجيب باقي الخضار احشي بيه بطن الديك بالشكل ده. في ناس ممكن تحشيه محشي ورق عنب، بيبقى حلو قوي برضو زي ما انت شايفه بالشكل ده. وقطع البرتقان. هجيب بقى اخر حاجة عندي مكعب من الزبدة الطرية، تبتدي تدلكي بيه الديك كله. المكعب الزبدة ده بيخلي لحم الديك نفسه بيخليه لحمه طري وجوسي، بيبقى طعمه حلو قوي. مش عايزة بقى اقولك بجد ريحته مع التتبيلة خطيرة، ولسه لما يستوي كمان وهو طالع من الفرن بتبقى ريحته حلوة قوي. طبعا خلاص باقي ايام بسيطة على شهر رمضان الكريم، كل سنة وانتم طيبين. هاتيه واعمليه في اول يوم رمضان، بجد هيشرفك في اي عزومة. طعمه بيبقى تحفة، شكله بيبقى حلو قوي كده على سفرة رمضان. كل سنة وانتم طيبين. بعد ما تبلته بالشكل ده، هجيب بقى عندي ورقة من الزبدة تكون مبلولة مية، وابتدي اقفل بيها الديك كده. وبعد كده هقفله بورق الفويل. اهم حاجة ورقة الزبدة الاول، علشان ورق الفويل ما يتفاعلش مع الاكل ويبقى مضر. هتقفليه كويس. انا هحط كذا ورقة زي ما انت شايفة بالشكل ده. تكوني مولعة الفرن على درجة حرارة 200، مولعة الفرن قبلها بربع ساعة. هتدخليه الفرن هياخد بالظبط في حدود ساعتين ونص، من ساعتين ونص ل3. بعد ما يستوي هطلعه، هيبقى معايا زي ما انت شايفة بالشكل ده. يعني مش عايزة اقولك استوى جدا. بصي العظم نفسه طلع من اللحم، ده دليل على ان هو استوى بجد. مش عايزة اقولك على الريحة والطعم خطير زي ما انت شايفة بالشكل ده. والخضار كمان استوى. لو عجبك امشي بنفس الطريقة اللي انا قلتلك عليها، واكتبي لي في الكومنتات. وما تنسيش اللايك والاشتراك في القناة علشان كل جديد يوصلك بإذن الله من وصفات مطبخ فوفا. واستنيني في وصفات تانية كتير. وكل سنة وانتم طيبين، وألف هنا وشفا. سلام عليكم.